السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم غادي نحضروا ان شاء الله les magnum cake و les pop cake اللي كيصلحوا لاعياد الميلاد ولا حتى la naissance ولا الزياده، كيجيو واعرين البنات، وحتى les fiançailles دابا ولاو كيديروهم، يعني شي حاجة classe وشي حاجة راقيين. المهم كيف ما كتشوفوا معايا كيجيو فنين فنين البنات، بواحد الطريقة يعني ساهله بالنسبة يعني المبتدئات، راك في البلاصة تعلموا ليهم، وحق الله الا ساهلين ماهلين. المهم غادي ندوزو المقادير، وكنتمنى ان الفيديو يعجبكم. الى عجبكم ما تنساونيش ب les likes والاشتراك ديالكم وحتى les partages اخواني اخواتي. المهم كيف ما كتشوفوا معايا هاد les moules هادو البنات، انا سمحوا لي لقيت الفيديو ديال العجينة ديال الكيك مشى ليا، انا كيسحابني كنت كنصور وما تصور ليش، ولكن غادي نوريكم الطريقة. المهم كيف ما كتشوفوا هادو عندي هنايا باش غادي نزين، عندي هادوك الحبيبات chocolat blanc اللي غادي نغطس فيها هادوك les magnums، وعندي هادوك الحبيبات ديال سميتو argenté وهذاك الملمع argenté وحبيبات في الكحل. المهم هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هادو les moules خاصين ب les magnums. كنقبطوا الكيك، اي كيكة عندكم البنات، ولا مثلا les madeleines حتى هما البنات، كتقبطوهم وكتعجنوهم بالشكلاط او لا تقدروا تعجنوهم بال confiture. انا هنايا عندي مسكوته عادية البنات، عادية، عجنتها بالشكلاط ديال الدهن، شوكولاتة الدهن، وقبضتهم ودرتهم في هاد les moules هادو ودرتهم في ال congélateur حتى جمدوا. و après راني خرجتهم من ال congélateur وهما باقين جامدين، وغادي نسخنوا الشوكولا البيضاء في حمام مريم، وكنغطسوهم بهذا الشكل هكا كيف ما كتشوفوا. كندور واحد جوج دورات او ثلاثة دورات، ما حدهم انت كدوريهم هو داك الشكلاط كيجمد عليهم، يعني ما كتكملش واحد 30 ثانية صافي كيبدا يجمد عليهم الشكلاط. كما كتشوفوا انا كنعاود معكم الطريقة، يعني كدوري تدوري تدوري وهما كيجمدوا، كتسناي عليهم هي حتى كيجمد شي شوية صافي وكيشد راسو، راه في البلاصة كيجمد البنات، لان داك ال magnum كي كنخرجوهم حنايا من ال congélateur كيكونوا يعني باقي شاد فيهم البرودة بزاف، في البلاصة كيجمد عليهم الشكلاط الابيض. كيف ما كتشوفوا انايا كنعاود معاكم يعني الطريقة باش تشوفوا، يعني ساهلين بالنسبة للبنات المبتدئات، والله العظيم اي وحده تقدر توجدهم، غير يكون عندكم هاد les moules هادو. انا قلت لكم مسكوته تكون عندكم في الدار ولا تخدموها بيديكم وتعجنوها بسميتو بالشوكولاته، شوكولاتة الدهن صافي، وكديروهم في المجمد. وهنا انا خديت الملمع، هذا ملمع argenté يعني فضي، ملمع فضي. كناخذ هاد الفرشات هادي ديال المكياج، وراه كتباع حتى عند صحاب هادشي ديال الحلويات اللي كيبيعوا هادشي ديال الحلويات، وكتبداو تلمعوا فيها البنات بحال هكا، كيجي واحد اللمعان فيه روعه، راقي راقي، شي حاجة classe، وحق الله الا كيجي غزال. هانتوما شوفوا كنحاول نبين لكم لان الضو ما تيبينش مزيان هذيك اللمعة اللي كتعطي واحد البريق، لان chocolat blanc بوحدو tout seul ما كيعطيش هذاك اللمعة، كيجي بيض داكن، داك البيوضه ما كتجيش ناصحه، فهذا الملمع كيعطيه واحد اللمعان خرافي البنات. نتوما واللي بغيتو تقدروا ديروا بحال هذا الملمع l'argenté على حسب le thème اللي عندكم اللي غتخدموا به، يعني هذاك العيد الميلاد او هذيك la naissance. انا هنا درت الملمع l'argenté، تقدروا ديروا الذهبي، تقدروا ديروا ملمع اي لون بغيتو، اي لون بغيتو، راه كيتباعوا الملمعات عند هادو اللي كيبيعوا اللوازم ديال الحلويات. غادي ناخذ ال chocolat blanc غنديرها في هاد الشوكة ديال الحنة، وغادي نبقى نديها ونجيبها في واحد غير في الجنب. ها نتوما كيف ما كتشوفوا معايا غير في الجنب، وغادي نجيب هادوك الحبيبات argenté وغادي نزوق بهم من الفوق. كاينين الرقيقين، عندي جوج انواع، النوع الرقيق والنوع اللي كيكون غليظ شي شوية ما اكثر منه. وهنا غادي ندير واحد شوية ديال الشكلاط كحل، كندير واحد ال rappel يعني لان عندي الحلوة ديال العيد الميلاد بالشوكولا، يعني داكشي علاش درت ال rappel. وهنا هانتوما غتشوفوا معايا، انا غنكبر لكم شوية الصورة. هنا غندير غنعكس داك الخطوط ديال الشوكولا، ما غنديرهمش على شكل طولي وانما غنديرهم ها نتوما كيف على هذا الشكل هذا، باش غنشكل مرة هكا مرة هكا. نفس الطريقة غادي نوضع هادوك الحبيبات الرقاق، الحبيبات الغلاظ. الحبيبات الرقاق كنكثر منهم، والغلاظ كندير غير واحد 3 او 4، وكنزين بواحد 3 الحبات ديال هادوك الحبيبات ديال الشوكولا. يعني كيجي المنظر ديالهم غزال البنات، غزال فنين بصراحة ربي، والله الا كيجي واحد المنظر رائع. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا، انا حيت ما كثرتش، ما درتش بزاف، درت غير بعض les magnums لان ما كاينينش بينا بزاف. فانا غادي نعطيتكم غير هاد الطريقة اللي كنقول لكم بانه راه سهل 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 جدا، وحتى اللي ما عمرها صوبت هادشي الحلويات راه غادي تعرف تصوبهم، لانهم عطيتكم طريقه سهلة جدا. شوفوا كي كيجيو، انا قلت لكم شكل طولي وشكل كيجي في النصف، يعني كتقسم هادوك les magnums في النص كيجيو بحال هكا. وشوفوا اللمعة كي دايرة، اللمعة اللي فيهم يا سلام، زعما كيجيو واعرين البنات وحق الله. جربوهم من عندي. وشوفوا هنايا غادي نوريكم كيفاش نقدروا نصنعوا بيدينا هادوك les papillons اللي غادي نلصقوا عليهم. يعني كنعطيكم des astuces اللي غادي ساهلين ماهلين. غادي تاخذوا هذوك الشرائط على حسب اللون اللي نتوما عندكم، واش وليد ولا بنيته ولا يعني خطوبه ولا داكشي اللي بغيتيو، على حسب شنو عندكم. وكتاخذوهم وكتقطعوهم على هذا الشكل هكا شرائط بحال هكا. المهم انا كنزرب الفيديو لان باش ما يجينيش طويل بزاف راكم عارفين. وكناخذوا هاد الشرائط هادو argenté، بما انني زوقت بالداك الحبيبات في l'argenté، فغادي ندير انا غادي ندير ال rappel ديال ال bleu مع l'argenté، يعني باش نبقى في نفس le thème. كنحاول ندير واحد العقدة كما كتشوفوا هكا معايا، غادي نعقد مزيان. راه الطريقة ساهله مهله، غير ركزوا معايا مزيان، ركزوا وشوفوا كيفاش كندير. والله البنات اي وحده انها تقدر تصوبهم، لان ماشي شي حاجة معقدة ولا compliqué، راه c'est facile، vraiment c'est facile. غير تبعوا معايا المراحل شوية بشوية وراه غادي تتعلموا ليهم. كتزيدي عقده ثانية الا شفتي بانها ربما تحل. انا بالنسبة لي بعد المرة عقده وحده كتجيني كافيه، كنزيرها مزيان، ولكن نتوما بالنسبة لاول مرة تقدروا ديروا جوج عقدات. هانتوما كتحاولوا تقادوها باش كتعطي واحد الرويس، وكتجي لهاد الطريفات غادي نقطعوهم مايلين على هذا الشكل باش كتجي داك المنظر زويون ديال البابيون. هانتوما كي كتشوفوا معايا كيجي واحد المنظر غزال، يعني ديال l'argenté مع الزرق، مع هذوك الشرائط اللي في الزرق. وتقدروا ديروا في اي لون، يعني تتشريو هذوك الشرائط في اللون اللي نتوما بغيتو، ال thème اللي بغيتو تخدموه، في الذهبي، في l'argenté، في ال rose. الا كانت بنيته مثلا في ال rose، انا بما انه عيد الميلاد ديال ولدي فانا اختاريت ال bleu، قلت غندير le bleu، وال gâteau دايراها في ال noir. انا حاول دابا نتقاسم معاكم غير les magnums باش نوريكم الطريقة كيفاش نقدروا نصوبوا les magnums غير في الدار، يعني من A حتى ل Z. كنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم البنات، وما تبخلوش عليا ب les commentaires زوينين ديالكم، ب les likes و j'aime، يعني راهم هما اللي كيطلعوا الفيديو، لان بحال هاد الفيديوهات والله البنات الا c'est dommage ما كيتشافوش وفيهم استفاده كبيرة. هنا كيف ما كتلاحظوا معايا، شوفوا معايا هنا خديت ال pistolet à colle ديال الكولا وبديت كنلصق على الخشيبات، ما كنقيسوش الشكلاطه البنات على الخشب لان sinon ما غيلصقش. كتلصقوا بحال هكا وشوفوا ليا المنظر كي جاي داير، شوفوا ليا الروعة، شوفوا ليا la classe، كيجي هادشي غزال. كما قلت لكم البنات الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش ب les partages، ما تنساوناش ب les likes، ب les commentaires الزوينين ديالكم، لان هما اللي تيطلعوا بحال هاد الفيديوهات هادو اللي فعلا فيهم استفاده كبيرة وشي حاجة اللي تقدر اي بنت تستافد منها، عندها وليداتها، عندها يعني fiançailles، تقدروا تصوبوا هادشي بيديكم وشي حاجة high classe ما تحتاجوش تشريوهم. شوفوا معايا اللمعان، شوفوا اللمعان كيفاش جاي داير، داك le rappel ديال اللمعان ديال ال argenté ديال الشوكولا اللي جاي على الشكلاط كاين في البابيون، وديك الحبيبات كحل كاين هما rappel ديال الشوكولا ديال l'anniversaire اللي عندي انا ما بينتهاش لكم. يعني ها هما هادو les pop cakes البنات بنفس الطريقة تا هما كتجيبوهم كتكوروهم كويورات، كتدخلوهم للمجمد واحد شي شويش، ومن بعد البنات كتغطسوهم في الشكلاط الابيض كيف ما درنا مع les magnums كنديرو مع les pop cakes بحال تقريبا نفس الطريقة، sauf هادو كنكوروهم كويورات وكنديروهم في هاد les pailles هادو. هاد les pailles راه كيتباعوا بالانواع والاشكال، كاين فيهم هكا على حسب الالوينات، مثلا الابيض، الكحل، الابيض سمحوا لي، الازرق، تيكون حتى les dorés، l'argenté الا بغيتو ديروا الوان محايدة. انا على حسب الوليد ديالي درت كلشي، درت في الزرق، فانا خديت هاد les pailles هادو في الزرق. عرفتي كيجيو روعه البنات. هانتوما حتى هادو كتغطسوهم وكيجمدوا دغيا، لان كيكونوا مجمدين في ال congélateur. كديروهم واحد نص ساعة قبل ما تبداو تخدموا بهم. Une fois تتغطسوهم صافي تيبداو يجمدوا، كيجمد عليهم في البلاصه. وهنا في نفس الطريقة تا هما خديت هذاك الملمع ال argenté وبديت كنلمع لهم هذاك الشكلاط، ما كيبقاش داكن، فكيولي فيه هذيك اللمعان بهذا الملمع. تقريبا نفس الطريقة حتى هو غادي نزينو بال chocolat blanc بحال الاخر، وغندير له ديك الحبيبات. المهم تقريبا راها نفس الطريقة كيف ما كتشوفوا معايا. سمحوا لي راه ما بينت لكمش التزيين، ولكن نفس الطريقة بداك الشوكة ديال الحنة كتمشي بخطيطات، تمشي وتجي. Après كتلوحي عليهم هادوك الحبيبات argentés. يعني c'est trop facile، راه ساهل ماهل البنات، والله تتعلموا لهم. يعني حتى اللي ما عمرها ما دارت الحلوة راه غادي ديرهم بسهوله. كنعطيكم حويجات اللي يعني اللي مبتدئة راه تعلمها وتعرف ديرها. بعدا كيجيو شي حاجة هماويين بالنسبة لهكا الاعياد الميلاد. غينوض البنات، اللي عندها شي وليد ولا شي بنيته تنوض تحداك وتوجد هاد ال chocolat noir اللي قلت لكم، ال gâteau au chocolat noir. فداك الشيء علاش درت واحد ال rappel ديال هادوك الحبيبات في الشوكولا مع les magnums واخا هما في الابيض. هانتوما سمحوا لي انا ما بينت لكمش لان الفيديو غيجي طويل الا بغيت ندير لكم كل شيء، فلهذا انا هذا الفيديو خليته غير les magnums ال pop cake. وصلت لنهاية الفيديو البنات، كنتمنىكم تكونوا استفدتوا منه وعجبكم. ولا عجبكم ما تنساونيش ب les likes و les partages في الجروبات، في اي يعني مجموعات نتوما مشاركين فيهم، باش تعم الفائده. ونقول لكم السلام عليكم، الى الفيديو المقبل ان شاء الله.